واحد بغا يطير يمشي من قصر الصغير. شحال من واحد انا محقور، معليش ربي كبير. شحال من واحد بغا يطير يمشي من قصر الصغير. Je veux monter dans la gamme. السلام عليكم خوتي خواتاتي، مرحبا بكم في هذا ال vlog جديد مع اشرف كازاوي في ايطاليا. خوتي نتمنى من الله تكونوا كاملين بخير وعلى خير. كيف قريتو خوتي في العنوان للعبرة وليس للفرجة، فهمت؟ انا بغيتكم تاخذوا التجربة اللي خدت وهادشي اللي غنعاود لكم تاخذوا، يعني داكشي vrai ماشي داوي خاوي. المهم اخوتي غنعاود لكم من الاول حتى الاخر، وغادي نحاول نقسم لكم vlog. غادي ندير الجزء الاول، partie الاولى وال partie الثانيه، حيت شلامي تعاود بزاف. المهم كيف قريتو في العنوان، خونا خرج بسبابنا بصح اخوتي. المهم اخوتي نعاود لكم، ملي كنت كنمشي انا كنت كندير لكم فلوغات الا عقلتو في المدينة اللي كنت كنمشي ليها، كنت كنمشي على اساس باش ندير فلوغات على ودكم وعلى وديت انا الصراحة ديال الله، باش كنمشي كندير مع الدراري، كنمشي كندوز الوقت ومنها كنديرو فلوغات، منها حاجة زيادة. المهم اخوتي اللي غيطلع في هذاك الوقت، ولا غادي نوليو حنا واحد العصابة غادي نتجمع ديال 4 الدراري مغاربة حنا كاملين. المهم غادي يوليو عاطيني السرقة، وهادشي اللي كنعاود فيه ما كنفتخرش به، هو ال domaine هذا ماشي ديالي، يعني الا جابت الوقت وصافي. المهم ولينا عاطينا حنا السرقة، كل واحد اش مشى عليه اللي ما نلعب لكم داكشي ما كيف شرفنيش. وحاجه اخرى قبل ما ننسى، هاد ال vlog هذا انا عارف خلق ليا مشاكل مع الدار، ولكن اش غندير، نعاود لكم ونشارك معكم التجربة. المهم كل واحد اش مشى عليه، وقبل ما نجيب ال motif الاول كنت درت vlog وعاودت لكم ديك هادشي طرا قبل من ديك ال motif الاول. ملي كنت كنقول لكم راه شدوني بوليس وداوني بصموني وصوروني، ما كنتش طالق عليكم داكشي vrai. علاش؟ هاداك الشيء نعرفو انايا علاش كانوا كيشدوني، حيت كانوا كيديروا التحقيقات. الناس ملي كانوا كيمشيو كيديكلاريو بداك الشيء اللي مشى ليهم، كانوا كياخدو التصاور ديالنا اللي كيشدونا كيصورونا كيوريها ليهم. هادشي انا غادي نعرفو وغادي نقراه في الوراق اللي عاطيني، تفهمني؟ يعني ما كنتش انا طالق عليكم. المهم 24 في شهر 4، 24 في شهر 4 مع ديك 6 ديال الصباح، 6:30 7 ديال الصباح، جاو دخلوا عليا جوج كسوة وجوج civil. انا ناعس ما بيا ما عليا، كنسمع ال sonnette فقت، ولكن ما غاديش عليهم من البارك وما حتى شي حاجة. صافي كنسمع ال sonnette شوية، كنسمع الباب تخبط، عرفت شنو هما طالعين كيجريو في الدروج. انا غادي ندير راسي يلا فقت، من راه كنت فقت من ال sonnette الاول. المهم ما علينا، داخلين وكيقولوا جبد داكشي اللي عندك، داكشي اللي ديتي، هاد هادي وهادي. كنقول لهم انا ما عندي والو، ما ديت حتى شي حاجة. بقاو هما كيقلبوا لي، واخا ما عندك والو، بقاو هما كيقلبوا، جوج كسوة جوج civil، بقاو كيقلبوا. انا شديت كاع وشعلتو، بقيت بوديا بحال هكا مربع يديا كنشوف فيهم، خليتهم على خاطر. بقاو كيقلبوا شوية، التليفون، هز التليفون جبد واحد ال iPad، ضرب بال série ديال التليفون، عرفو مشهور. قال لي لا شافر، قلت ليه لا ما شافر ما حتى شي حاجة. قلت ليه بلي من جيتي، قلت ليه راه هو خدم معنا واحد الكحلوش، قلت له واخد معنا واحد الكحلوش ب50 يورو، عجبني التليفون خدام خديتو، ما انا ما عارفوش. المهم عطاني verbal بلي راه لقينا عنده داكشي مشفور. صافي داوني لواحد poste البوليس كبير في المدينة كبيرة. مشيت شوية كيبان لي واحد راه الطوموبيله شوف في اللور، قلت لها اخويا الطوموبيله فيها انا يا راه انا مديش ما جبتش، ما عرفتش بلا الدراري معايا شي. واحد 10 دقايق بحال هكا كنقول ليه باغي نعاود نكمل، هودت من الطوموبيل بحال هكا، ما مونط ما حتى شي حاجة. هودت من الطوموبيله كنكمي كنديرها كنحقق في الطوموبيله، اش كيبانو لي الدراري، قلت ليه الدراري. صافي عرفتها لا رجوع فيها. المهم شوية طلعونا ال poste ديال البوليس فوق، بقينا جالسين في واحد البيت وثلاثة البوليس جالسين برا، سمحوا لي. شوية بقاو حنا واحد نص ساعة تما كاع بقينا بحال هكاك مريحين وكنضحكو، ما على بالناش، ما نكذبش عليكم ما على بالناش، بقينا كنضحكو وكنلعبو شادين في بعضياتنا بحال ما كاين حتى شي حاجة. من 7 ديال الصباح حتى 5 وحنا تما. صافي شوية بداو كيطلعو بالواحد بالواحد. انا ندوي على راسي بعدا ما دويتش، هو هادشي نسيني ليهم في الوراق، باقي عندي الوراق باللي يعني انا ما بغيتش نسيني حيت كاتبين فيه ما بغاش يسيني حيت ما كاينش محامي. قلت لي ما نسينيش، ما كاينش، ما نعرفش انا علاش غنسيني، كيما نقرا طاليني ولا شي حاجة كندوي بها ولكن ما كنقراهاش. تصدرت تيجي المحامي ديالي ونسيني. صافي داونا بحال هكاك للحج. مشينا حنا ثلاثة معنا واحد كعكع، انا نور الدين خويا الله يطلق سراحه مسكين باقي مشدود لحد الان، باقي مشدود. حتى انا باقي خوتي مشدود ماشي خارج، انا باقي في حبس الدار، ما نقدر نخرج لا حتى شي حاجة. كيجي عندي contrôle ما عندهمش وقت معاش، مرة معاه 5 كل مرة وقت كيطرشق ليا. المهم ما نطولش عليكم. واحد كعكع واحد mineur داوه الحبس ديال ال mineur. المهم ما علينا، بقينا سيدي انا وكعكع، بقى معايا كعكع في ال chambre ونور الدين داوه لواحد البلاصة اخرى. ديك البلاصة كضرب فيها 3 ايام بحال الجيور، كضرب فيها 3 ايام عاد كيطلعوك الفوق. حنا طلعونا نيشان وهو طلعو داو الجيور، بان ليهم باقي صغير. المهم هو ما صغير ما والو ماشي ما علينا. بقيت انا وكعكع بحال هكا. النهار الثالث كضرب 3 ايام. المهم حدك حد 5 ايام كتجيك النيابة العامة، كدو معاك على المنتيب ديالك واش درتي، كتسمع الاقوال ديالك. حنا ملي عاود في النهار الثالث عيطوا لي انا وكعكع وخويا انا نور الدين، جابوه من الجيور، دخلونا واحد السيلون صغير باش يديونا عند النيابة. قلت تما تجمعنا، قلنا كل واحد يمشي لك واحد ال motif درتيه قد بيه، بين ليه اش عندك. صافي خونا كعكع ما كان كيدير والو، غير كان كيمشي معانا مقدم لله في سبيل الله، كلوب على الله يحرق. كان يمشي معانا هو باغي يبين راسو راه في شكل فهمتي، وداكشي ديك الطريق ماشي ديالو. هو ملي ضرب 3 ايام وخرج مشى رجع عاوتاني مشى اللي البنادم كيدير. تا شادينك في واحد المدينة مرونها، انت ما مرونها ما والو، بعدا معنا حنا هادشي ما كنفتخرش بيه. البلاد تقلبت، كانت هكا تقلبت، ندوز 3 ايام، وفي ديك 3 ايام لاحوك في ال journal، لاحوك في التلفازه، في الفيسبوك، ما خلاوك فين داروك. والبلاد هنا صغيرة بزاف، ابسط حاجة كدير بوم كلشي كيعرفك. وخارج مرة 3 ايام ودروينا كاملة وماشي تماك. شدو الدراري قادو مزيان مزيان. المهم ما علينا، ما على باليش بيه. هذا هو ال plan اخوتي. انا داونا انا ونور الدين اتفقنا بلي نخرجو خونا كعكع حيت ما داير والو، كان كيمشي معنا وكيبقى مع الدريه ديالو. داكشي اللي درنا. هو دوز 3 ايام وخرج، دوز 3 ايام وخرج. حيت قلنا اليوم ما داير حتى شي حاجة، حيت حنا ولاد الناس ما كذبناش. قلنا ليه فينا ما نديرو ليه الشكلي في العكري، دخلنا كاملين يا نخرجو كاملين يا نبقاو كاملين. ساهله. مشى عند النيابة هكا داكشي اللي في الوراق عاد درنا حنا 3 ورجع، ما عندك ما تخسر. لكن حنا لا، ولاد الناس قلنا لا، اللي درناه اللي ما درناش اللي صافي تعرفنا. حيت في بعض الحالات مرات خاصك تكذب في شي حوايج، شي حوايج ما خاصكش تكذب فيه، خاصك تعرف الوقت تكذب فيه ووقت تقول فيه الصراحة. ماشي داكشي محطوط عليك 100% ما فيهش تخرجيش بغا تقول ليه لا ماشي انا، كتزيد كاع motif فوق motif، فهمتي؟ هادشي اللي طرا. كاع خرج قبل ما يخرج يقول انا غنصيفط لكم الكار وغادي نصيفط لكم حوايج، نتخلص، غنصيفط لكم فلوس. حنا لينا ولد الناس ما تصيفط لينا ما نصيفطوش. غدير حاجة وحده، انا مخليش معاه message ونور الدين خلاه معاه message. النهار الثالث نور الدين طلعوه من الجيوع، طلعوه عند باش ملي يخرج كعكع يجي عندي هو ال chambre. هداكشي اللي طرانيش. قبل ما يخرج قلنا ليه ودي خلينا معاه message. انا قلت ليه شوف نقول الدار ما يخافوا ما حتى شي حاجة، راني مزيان. حيت ملي كتشد ماشي بالزربه كيقدروا يجيو عندك الزيارة، كدوز واحد الايامات على ما جبت الاوراق ودفع لك المحامي والرئيس قبل لك وكلشي. المهم هادشي اللي طرا. قلت له ودي قول الدار ما يخافوا ما حتى شي حاجة، مر الحمد لله بخير وعلى خير، واللي كاين واللي كاين والو. صحيح السما بلي ما كاينش. كاينش ما حتى برا ما صيفطش. غنقول لكم كون شي واحد، نقول لكم واحد شي خوتي، انا دابا خرجت بحال الدار واحد كنكشف الدراري، يعني 20 هاهما الجوابات. علاش؟ حيت غدا ولا بعد غدا العالم ديال بالك، العالم صغير، غدا ولا بعد غدا تقدر تلاقى معاه، باش تقدر تشوف فيه داير معايا خيبه، تقدر تشوف فيه ما يمكنش. ولكن ديك داير معايا مزيان وانا داير معاك مزيان، غتشوفني غنشوفك غتفرح. تقدر تلاقى مع شي واحد كيعرفك، نكون بحال هكا جاب لي الهضرة ويقول لي واش كتعرف فلان، نقول لي كنعرفك غنهضر عليك زوين وانت داير معايا خايب، ما يمكنش. عمرني نهضر عليك زوين وانت داير معايا خايب. علاش ما تخليش وجهك زوين مع الناس؟ لان يقول في دارك كلمة زوينة مع ما يقولها خايبة ويبقى يصدق في والديك. انا خرجت باقي كنتواصل مع الدراري، كنكتب ليهم الا في سبيل الله، ما بيني وبينهم حتى شي عام، بيني وبينهم التعامل اللي كنا كنتعاملوا لداخل صافي. خليت صورتي زوينة مع الناس، الحمد لله ما متناش، حنا باقيين عايشين، زدنا عمرنا الراس صافي. هادشي اللي ربحنا الثقة ديال الناس، عرفنا راسنا اشنو كنسواو كثر من داكشي اللي كنا كنصاحبو راسنا. بنادم كيحترمك، يعني الداخل ما كاينش الا انت عندك 10، انت عندك شهرين غدوزها غتمشي، انا نحكم فيك لا، كاملين سواسية. هذا عنده مؤبد، هذا عنده شهر، بحال هذاك بحال هذاك، فهمتي؟ دراعك هو اللي كان من فمك كيفاش كتعرف تهضر مع الناس. المهم انا داك النهار دفع لي محامي حبس الدار، ما قبلوهش ليا، منوضي ما قبلوهش ليه، كاع خرج ما دار فيها ما يليق، مشى في حالته الله يسهل عليه. هادشي اللي كاين اخوتي. والدري mineur بقى في كاتانيا، ما عنديش عليه شي خبارات، ما عندي عليه حتى شي خبار. كانوا كيجيوني جوابات الحبس كيقولوا لي لا خونا كيخرج وكذا وهذا، كيخرج في الحد حيت باقي mineur، كيمشي عند العائلة ديالو. المهم ما يطلق سراح اي واحد. وانا عاودت لكم حتى هنا الجزء الاول غيكون حتى لهنايا، من بعد غادي نعاود لكم كيفاش خدمنا في الحبس، كيفاش هزونا transfert، يعني رحلوني من الحبس للحبس، كنا هوك ولينا هوك. بزاف د الحوايج، كيفاش خدمنا، كيفاش كتخدم، شحال كتخلص، كيفاش كنا عايشين انا ونور الدين، بزاف كيفاش خرجت من الحبس. ومازال غنعاود لكم، ما بغيتش ندير vlog طويل كيف قلت لكم في الاول، غنعاود لكم النص نص بالنص. دابا حنا نخليوه هنا ملي كاع خرج، هادشي اللي كاين. ومن بعد ملي خونا خرج كيف قلت لكم دفع لي محامي حافظ الدار انا ونور الدين، ما قبلوش لينا في ديك العمالة. من بعد دفع لينا العمالة الاخرى، العمالة الكبيرة، انا حتى هي ما قبلوش لينا، قال لك نيك الحبس وسكت. وهداك الشيء اللي درنا الحمد لله، نيكنا الحبس وسكتنا وخدمنا وردمنا وداكشي داز اليت، اللهم لك الحمد. ومحاكم دوزنا محاكم، ماشي دوزنا شي 3 ولا 4، واللي باقيين كيتاجلوا، كنمشيو اجل اجل اجل، وباقي حد الان تاجلات ان شاء الله. ونتمنى الله تكون هذه اخر محكمة، وفرج لنا الله ويفرج جميع امه محمد. الا عجبكم اخوتي ال vlog ما تنساوش like، ما عجبكش دير dislike، خلي commentaire، partager مع خوك اللي كان في الاول العيبات، وتسناو اللي بغيتوه الجزء الثاني، اللي ما بغيتوش كتبوه، ما ديرش الجزء الثاني باش نكمل. بغيتو كتب كمل. السلام عليكم اخوتي، وتهلاو لي فراسكم، وأحبكم في الله. بيس الله. متواضعين ولاد فقراء واخا مدبرين ومخسرين، حيت الفقر بك الوالدين، ما يهموناش اللي حاسدين اللي حاقدين، ما حملوناش حيت ما وصلوش اللي واصلين، وكنخافو غير.